هلا وياك، هلا هلا محمد زين منور. قواك الله اخويا. اليوم مخطط، اليوم سجين شنو؟ سجين اليوم مخطط. طالعك على الحلاق حبيبي، تحية خاصة محمد زين. احلى لايك واشتراك. ايش عندنا اليوم؟ اليوم كل شيء موجود، بطيخ، تين، بروتين، ومشمش، وموز، موز، اشرب تين، هذا التين محمد تيفي. ليش الكلاص؟ بربع يابا. وين عنوانك؟ ابي لورزي محمود ابو الشاي وايد. يا هلا ومية هلا. موز وبطيخ. موز وبطيخ، اثنين ولك اثنين. ماشي. هلا. حتى سفري اكو؟ سفري مضبوطة رجعوا له. بيش السفري؟ ب 500 وما عدى على موز. موز. ماشي. واحد كلاص موز. ماشي. والبطيخ. موز بطيخ موجود. محمد تيفي. مشمش. تحياتي المشمش. ثم واحد مشمش. موز موز. محمد يحب الموز. كاظم اشرب محمد تيفي. اشرب. لا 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 محمد تيفي number 1. احلى لايك واشتراك. مليون فوق المليون عمي. موز. لايك واشتراك. احلى محمد تيفي دارو عندي. نهايته؟ نهايته 30. نهايته 30. هذا مرزوق ان شاء الله حبيبي. ايوه جاسم. ليش حبيبي؟ التك 15 وعلى 8. هذا التك على 8 وهذا التك على 15. ليش حبيبي؟ على الحكي. لا ابو جاسم 125 متابعينه. 125. تحكي بالوجه. مينا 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 تعال تعال تعال. شلون سعرها حبيبي؟ 150. 150. 150. وهاي 50 نفس السعر. الوحدة على 150. الوحدة على 150. فحل الزيتوني مخلف، وهاي نثية الخضراء. مرزوقين ان شاء الله. شلون الشباب طيبين؟ قواهم الله على راسي. رحمة على والديك. شرف فيك انت اخوي. هذا 100، الواحد على 100 ذني، الواحد على 100,000. مرزوقين ان شاء الله. ابو محمد الغالي شلون سعره هذا؟ هذا 75,000. 75. هذا 100، هذا 100. هذا 100. 55. مثلي هاي ب 55. هذا 100 هذا. وهذا 100. مرزوقين ان شاء الله. شلون سعره هذا؟ 25 بمجال. هذا ب 25 وهذا؟ وهذا 190. ليش البلابل الصغار خوي؟ 30 25. تك على 30 بلابل صغار. والله تديالي. الواحد عين بيت ذني حبيبي. حبيبي ذني ب 75 محمد. ذني ب 75. زوج دجاجات. عين دجاجات. واذا اديك وياهن 100 يابا. مو لونهم. مرزوقين ان شاء الله. عين العربيات على ايش قد؟ عين على 20. دجاج العربي تك على 20، زوج 40. غالي ذني على ايش قد؟ على 10. تك على 10. هذني الزوج على 20، تك ب 10. على 10 حبيبي. مرزوق ان شاء الله حبيبي. هذني ب 30. 30؟ هذني ب 30 اراف البسود ب 30، اراف البسود محزمات. هذني كلهن ب 25. وهذني كلهن ب 25 افراخ. ليش هاي البزونه حبيبي؟ 50. هاي ب 50 البزونه. شلون سعره؟ 25. هذا ب 25. والبشات؟ 25. بشات ب 25. كيف حالك؟ كمية موجودة. الزوج على 4000. هاي الافراخ الزوج على 4000. زوج باربعة ذني. الاتاك التركي، افراخ دجاج الاتاك التركي، زوج على 4000، واكيد بهم مجال، كميات مفتوحة. السمان على ايش قد؟ زوج على 4000 طائر السمان، اميات كبار. زوج على 4000. يم اخونا الطيب مصطفى. بيش القطة حبيبي؟ قطة على 40. قطة على 40. حلوات وصغار هذني عمرنا 4 اشهر 5 اشهر. قطط شيرازيات الوحدة على 40. هذني زوجين ب 60. ذني الوحدة على 30. هاي ب 30 وهاي ايضا ب 30. على ايش قد ذني؟ ديك ب 15. زوج ب 6. زوج ب 6. والبشات؟ هذا مصري، هذا الزوج ب 10. هذا مصري رصاص. مصري. بيش الزوج؟ 6000. زوج على 10. ذني حبيبي 6000 الزوج. ذني الزوج على 6. لوي قوم حبيبي قوم. حبيبي لوي على ايش قد لوي البطات؟ 50 زوج. والبشات؟ بشات زوج 15. والفسيفس؟ زوجين ب 60. مرزوق ان شاء الله حبيبي. جميع ان شاء الله. لوي الغالي. مرزوقين ان شاء الله شباب. شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ مرتاح ان شاء الله؟ على ايش قد هذا الدجاج العربي؟ 25 زوج 25. ديك مع دجاج. ذني حبيبي. هذا الزوج ب 30. هذني الزوج على 30، التكبه 15. شات المصريات. الزوج 25. على راسي عمي طيب. الزوج 25. ذني ب 25. الاسبانيات ب 40 زوج. ذني الاسبانيات ب 40. عنده ب 25، عنده ب 30. دجاجه كاركه هاي؟ هاي دجاجه كاركه. 30 ابو جاسم. دجاجه كاركه. ليش حبيبي؟ 30 ابو جاسم. هاي ب 30. تسلم حبيبي عقيل. عقيل الذهب. الله يوديك. هذا ابو سجاد. ليش ذني حبيبي؟ دجاجات 25000. هذني ب 25000. ايه دجاجات. كعكلات ذني هذا. شلون سعره هذا؟ 25. هذا ب 25 ديك هراتي. ورده انت. طائر الدراج العراقي اخر ما تبقى. بقن 3 يابا. ذني نثيه وفحل. هاي تك نثيه لو فحل؟ هذا فحل الطير وهاي نثيه وفحل. بيش حبيبي الزوج؟ 15 قفل. الزوج على 15 ذني مخاليف. وثلاثتهن ب 20 عمي للشراي. يابا ثلاثتهن ب 20 للشراي. لان اثنين فحله ونثيه واحدة. طيب انت حبيبي. هي هلا بيك ابو جاسم. الله يساعدك اخوي. قواك الله حبيب قلبي. شيل ذني الديوشه يتعاركن. واحد خليه هناك، خليه هناك. حيدوري طيب. ما يحلى الفيديو اذا مو انت. اشتغل حبيب. بيع وشراء. ديك اسباني هذا ب 15. 15000. ديك نظيف. وهذا الفروج عندنا الزوج ب 15. ناس زوج على 15. يابا الديوشه مالته كلها تتعارك اليوم، شنو السالفة؟ كلها عرك، نعمه هاي. هاي فروج الزوج ب 15. زوج على 15 ذني. دجاجه مرقيبه هن الزوج ب 30000. ذني ب 30. عربيات. اثنين الزوج ب 25 ديوشه. ديوشه اثنين ب 25 ذني. اثنين ب 25. حيدور الغالي. دجاجه وديك. هذا الديك وهذا الدجاجة. بيت ذني؟ ب 15. هذني ب 15. سلطانيات. بطات بيش البطات؟ بطات ب 40. والبشات؟ في هذا الفحش مخاليف زوجين 50. هذني ب 50. حر هذني. خضيريات. بطات ب 40. شكرا حيدوري حبيبي تعبناك. بيع وشراء. اهم شيء. قلبك ابو جاسم الذهب. منورين الطيبين حياهم الله. ليش الارانب يابا؟ 7 الوحدة. تك على 7 هاي الارانب. بهم مجال. لازم بهم مجال، انت طيب عمي. والبشات؟ 6. الزوج ب6. مرزوقين ان شاء الله حبيبي. الارانب الزوج على 14 وبهم مجال. ليش البطات اخوي؟ زوج على 40 ذني البطات. زوج على 40 ذني. ربي يحفظه ان شاء الله حبيبي. الوحدة بيش؟ ما تبيعهم ذني؟ اشتريتوهن؟ شايفين الف خير، شايفين الف خير حبيبي. اشتروهم متابعينا يابا. ليش التك ذني؟ ذني 50 ثلاثة. ثلاثة ب50 ذني. ثلاثة ب50. ذيك برقيبه شوكي. ذن عربيات اصليات. ليش هذا الديك الاسباني حبيبي؟ ديك اسباني هذا 25 ذهبي. اشتراكات اشتراكات. ورده انت حبيب قلبي، شلون سعرها؟ 30,000. 30,000. هاي القطة ب 30,000. تسلم الغالي. ليشتك؟ زوج 15. ذني الزوج على 15. ذني حبيبي؟ حجي صوره. قد ذني؟ 6000. هذني ب6 يابا. بيت زوج ذني اخوي؟ 20 زوج. هذني الزوج على 20. زواج العسليات. اي والله افتح لنا الباب يرحم والديك. عاشت ايدك يا غالي. الزوج على 20 قفلهن لو كلهن؟ قفلهن الزوج على 20. مرزوق ان شاء الله اخوي. الله والديك جاسم. زواج العسليات ذني. من ب10. شواني ب10 ولا رافل باسود؟ 25. والتور؟ تو على 8 شادات. رافل ذني طيره وفحل؟ طيره وفحل. بيش؟ 15. لا رافل ب 15. عاشت ايدك حبيبي. باسود ب 25، ذني ب 15 البيض، الزواج الشواني ب 10 والتور؟ على 8 شادات. طيب انت اخوي. حبيبي. بيش زوج؟ زوج على 6 ذني. تدللون شباب طيبين. بيش زوج اخوي؟ زوج على 7000. تعال تعال بطنك توجعك مو؟ وذني؟ ذني ب 20. والزواجل؟ زواج الزوج ب8. عاشت ايدك يا غالي. ذني الزوج على 7 شادات. شادات الزوج على 7. هذني تيديات ب 25 طيره وفحل. ذني تيديات 25,000. هذنهم على 7. هنا الزوج على 7. انا ذني بيع واحدة مرزوق ان شاء الله حبيبي. الله يوديك بقلبي. عباس الذهب. عمري بقلبي. ليش الحمر؟ حمر الزوج على 12. وذني التور زوج على 7. والزواجل؟ الزواجل الزوج على 8. ذني الزواجل حبيبي. هذني ب8. ليش الهنداويات؟ عيني محمد ابو فرقد الذهب. الزوج ب30. ذني حبيبي عيني. الزوج 8. هذني الزوج على 8. بيت زوج حبيبي؟ هذني الزوج ب8. هذني الزوج على 8. وذني حبيبي؟ هذني ب30 الهنداويات. هذني ب30. تعال لي هنا حبيب قلبي، لو مالات ابو تشوني ذني. ابو تشوني الذهب على شقد؟ ابو جاسم هاي زوج على 7 الحمر. هذني الزوج على 7. والجوه؟ هاي الجوه على 6. الزوج على 6. والجوه حبيبي؟ نفس الوضعية. هنا الزوج على 6، هنا الزوج على 6، هنا الزوج على 7. حبيب ابو تشوني وذني؟ هاي بطاريق طيره وفحل. طيره وفحل ب 15. والتور؟ هاي على 7 ذني. زوج على 7000. بصار على المطيار. بصاروا ذني؟ اي ذني شذريات. بيش حبيبي؟ 10. بيش زوج ذني؟ زوج على 6 ذني. والحمر الجوه؟ هذني الزوج على 10 والزوج على 8 هم يرهمن. وهاي الرمانية اللي وياهن. طيب انت حبيبي. يا زوج؟ الزوج على 18. وال black wing؟ ال black هم وياك. هاي زوج على 18. الف شكر حبيب قلبي. شلون الغالي؟ على ايش قد اخوي؟ زوج 25. شكري مسبع الزوج على 25. ذني اخوي؟ هذني ب 75. شجرات. علاوي قوم حبيبي فدوى لقلبك، عايف الولد اليوم تعبناه. شلونك حبيبي؟ على ايش قد اخوي؟ زوج 20. هذني الزوج على 20. الزوج 20. هنا الزوج على 20. هذني 25. هذني ب 25 هاجرمو. على الزوج 12. هذني الزوج على 12 10 هم يرهمن. هاي المخاليف على 10. طيب انت حبيبي ذني؟ وهذني على 12 الزوج. هنا الزوج على 12 رصاصيات مسبعات. الزوج على 12,000. ممنون علاوي. على ايش قد سيد؟ الزوج على 12 وعندي على 10 عندها عيون حمر على 15 الزوج. مشكور سيد. شكر لله. الزوج على 15,000. هولنديات امهات عيون حمر. سعودي الذهب مشتاقين لك حبيبي انت وابو خضير على الراس. تفضل بالموضوع قبل حبيبي. انا من اشوفك ارتاح سعودي حبيب قلبي انت وابو خضير الغالي. بدينا بالاقفاص حبيبي. هذا 9 وهذا ب4 وهذا ب5 كله درجه. هو حلو بدون كاميرا. اي والله حلو بدون كاميرا، غير اشقر هو بعد. وهذا 9 12 كيلو ب 12 ذني. متابعينك كان ب 11. طيب انت حبيبي. وهاي وحده ب 1500، اثنين ب 2.5، هذا 4000، هذا لهم 5000، وهاي كلها بلتين كلها رخيص، كلها رخيص. اسعار جو السوق يابا. البيوت مال طيور الحب ب 1000 دينار، 14 ب 1000 دينار يخفض. هاي ب 1000 دينار. بيت الكوكتيل، بيت الغندوره. بيت الغندوره ب 3000، ب 2.5، هذا ب 3.5 همين. عاشت ايدك. هاي المعالف على شقد؟ كذا 3 ب 1000 بالجملة، 3 ب 1000. هاي هنا ب 1000 وب 2000، هاي اللي يدورون عليها 3 ب 1000. ابو الوحدة وابو الاثنين. هاي ب 1000، 2 ب 1000 وصارت 3 ب 1000. عاشت ايدك. هاي اللي هذا وكانت وحده ب 500 صارت 3 ب 1000. طراسه مال القفص هاي. هاي الحشوش الواحد ب 500 بالجملة 3 ب 1000. طيب انت حبيب قلبي. هذا ب 2000 دينار، ب 2000 دينار. سعودي الذهب كلها رخيص. الاقفاص هاي كلها على 5 وعلى 9 وعلى 4. وشوفنا الاقفاص الخشب يرحم والديك. هاي وجبة مال اقفاص يابا يم سعودي. هاي 10000، خانه ب 10000، 10000، خانه ب 10، قفص على 25، كمية مفتوحة على 25. واللي يجي ولا عنده اتصال وعنده خدمة توصيل حتى على الواتساب، حتى متواجدين على الواتساب، اتصلوا ما يقصرون وياكم. ان شاء الله. سعد ومشامش. ان شاء الله حبيبي. واحد عراق العملاق قواك الله حبيبي. شلون اخبارك اخوي؟ امورك. اوروبا هاجرمو على الضمان 35. ذني ب 35 والجو عندنا ب 25. ذني على 25 وذني على 35. 25 على 12، على 12 مرزوقين ان شاء الله. هلا بالطيب، هلا باخوي، منورنا انت حبيبي. ذني ب 60 الكوكتيلات، انتاج عراقي، خلطات على الصياد درجه اولى، سوق مريدي، قطاع 40. هاي ارقامهم والحسابات، مشاهده ممتعة. شباب الطيبين مساء الخير والعافية. انا اكثر مهدي وسعد ومحمد الذهب مشتاقين لكم شباب. ليمونه اهم شيء ليمونه. وين ليمونه عمي؟ راحت العزيمة بعد بوقتها. لا ان شاء الله. لا لا محمد مستمر التحديث. هذا مال ايش؟ مال خريف متغير، نزلناه جديد محمد بعد الخشونه، بعد تغيير. هاي ام الكيلو. هذا مال خريف جديد كله باركود ورقم جاسم علاوي الصياد. هاي عندك ب 12، ب 12 ب 6000، هاي عندك 100 غرام ب 2000 دينار، وهاي ب 2000. هاي السيرلاك. السيرلاك اليوم عرض خاص يابا بيش؟ 5000، ب 5000 دينار. السيرلاك الاصلي ومنور الحلو. منو الحلو؟ الحلو منور، حياهم الله. يقول ما تركز علي. لا مركز. هاي نص كيلو بواحه خشونيه ودرجة اولى، وهاي ليش 6000 دينار. يترجم طير ما يتمرض وما يسوي ياخذ من عنده، انا مشكلة. باذن الله مرزوقين ان شاء الله. رقم 1 الوكلاء الحصريين، وهاي ارقام التليفونات يا قطاع 40. توصيل داخل المدينة موجود، كافة المحافظات. اتصلوا بينا يوصلكم الحد. اتصلوا ما يقصرون وياكم ان شاء الله. الشباب الطيبين. ان شاء الله حبيبي. like متابعه، حياهم الله، وتعالوا لهم جميع ايام الاسبوع ان شاء الله. ان شاء الله قوة الله. ان شاء الله قواهم الله. حسن اليوم من الذخيره للمعزول. للمعزوله صوروا ما شاء الله. حبيبي الغالي بعد روح حبيبي حمودي. ليش الزوج الكناريات؟ انا على 65 بس على 45. شوف هذا الجيفر ما شاء الله. الجيفر ببيش حبيبي؟ 55 هو القفص. يابا ب 50 ب 50 ولا يهمك حمود انا خادم. شباب هاي الكناريات يابا يم حسن ابو كرار اخونا الطيب. كناري على 45، الوان حلوة، خير من الله عدل، كميات مفتوحة. يم حسن ابو كرار. قال تحياتي للمضغوطين خطيه، اعصرهم عصر يا اعصرهم عصر هذا الموسم، بس تقول الله يسترنا. امين. اطوين ابو 50 فحل، يجيب له 50 فحل وكل ساعة ناشرهن. صور ما شاء الله جميع الالوان يابا، شو تريدون موجود. يتدللون عشاق الكناري يابا. 100 هلا بالطيبين، 100 هلا بالغوالي. هاي الكناريات شو وقت ان شاء الله الوجبة حبيبي؟ ان شاء الله الخميس اللي يجي وجبة عالمية، بس كون الله يسترنا. النثيه ب 20، ب 20، الفحل ب 45، طيره وفحل ب 65 مع القفص. بعد روح حمودي ودينا على المعزولات حبيبي. والله انا خادم لك ومتابعينك. حسونه حبيب قلبي، قواك الله اخوي العزيز. تحياتي لك ومتابعينك يا عمري. هنا في حل معزولة، هنا في حل معزولة. اسمع واخذ، اسمع واخذ، وضمان 10 ايام عمي. تصور لها القطعة بوم بلجيكي. ليش يبيعونها ب 75 ب 100 عد ب 45,000، ضمان 10 ايام. تصور ما شاء الله ب 45,000. انا خادم لك ومتابعينك. هاي الكناريات يابا، اسمع واخذ. الابيض، المشجر، كل الالوان، المشمشي، الموزايك، شو تريدون موجود. خدمة الغوالي. والله انا خادم الزيتوني. هاي الكناريات يابا وكافة الدول على راسي. رقم 1 عم نظل وين؟ باخلاقك يا غالي. ان شاء الله نظل باخلاقنا، وان شاء الله نعجب المتابعين ونعطيهم اللي يردونه وعلى راسي. بعد روح خابرنا عمي، لا تراسلنا على الواتساب. والما يقدر يجي، والما يقدر يجي. والله ما لحق على الواتساب. مو طيب، مو انت طيب يابا. عم خابرنا وش تريد بخدمتك؟ الجمعة بسوق الغزل قرب الوجبة. ما يقدر يجي يابا. ما يقدر يجي. باقي الايام بسوق مريد يم الوقفة مال الطيور، الساعة 3 نفتح، الساعة 7 8 نعزل. مرزوقين ان شاء الله. بعد روح الغوالي. التراب بيدك ذهب. جدول وجهك حمودي طالع اليوم، طالع اليوم. بعد روح لابس ليمون اليوم. ان شاء الله نعصرهم عصر بقوة الله. ما حمودي هذا؟ بعد روحي زين. عقيد فيرست. بعد روحي. اليوم يابا، اليوم نعيما اليوم عمي. والله انت نعيما. قواك الله اخوي. شلونك حبيبي؟ شلون امورك؟ زين ان شاء الله. الله يحفظك يا بعد روحي، مشتاقين لك الدنيا. متعنا حبيبي انا اكثر اخوي. بقر انجليزي. ليش هن والخانه حبيبي؟ 90,000. هن والخانه 90، بدون خانه ب 75. مضبوط. زوج عليه 15,000. زوج على 15,000. كذلك 15,000. على 15,000. على 45,000. زوج 45؟ زوج 45. هاجر مفول وردات. خشن. حجم اوروبي اخواننا الاعزاء، مو الحجم العادي. ليش الغنادير؟ 40,000. الغنادير ب 40. على 13,000. زوج على 13. 13 ايضا على 13. الليموني والابيض على 13. ايضا على 13 ذني. على 13,000. خوش طيور حبيابه. حمام ملكي رصاصي، الزوج على 15 ويستاهل العقيل ان شاء الله. وهذا وحده ب 40 الفحل المشجر. بلابل التمر العراقيات على 7000. بلابل التمر على 7000. واللي يدور طيور حب مزاويج ايضا موجودات اخواننا الاعزاء بالخانات. خدمة الغوالي يم العقيد. نثية وفحل ذني حبيبي؟ لا نثاية. اثنين هن نثاية نيباليات. موجود بعد ياكلونها موجود. عاشت ايدك. قديش النثية الوحدة؟ 350,000. النثية على 350. بهن كلام، اثنين هن نثاية. واللي يدور فحل يتصل على العقيد. موجود الفحل. لا الوحدة. بومة قلب الحب قديش حبيبي؟ 75,000. 75,000. بومة قلب الحب. هاي سعرها 75,000. ويم العقيد وتأمرون امور وبس خابروا وما نقصر لكم، بس قولوا التلفون محمد جيبي. يموت على البومات يابا. حبيبي هاي أليفة متكلمة 100,000. 100,000. والكوكتيلات؟ كوكتيلات على 40,000. كوكتيل على 40، زوج على 40، أمايات كبار. ليش ال gold fish؟ هذا ب 10 زوج. والقرش؟ القرش ب 25. عاشت ايدك يا غالي، تعال لي حبيبي. ذني. هذا زوج بخمسة. زوج على 5000. وذني؟ هذا نفس السعر. زوج على 5000. هذا زوج. ذني المولي؟ هذا عندك 5 ب5. 5 سمكات ب 5000. والتيترا 5 سمكات ب 5000. الاحواض؟ الاحواض هذا عندك 30، هذا 25. ذني عندك كاملات، ذني على 10. على 10 وعلى ايش قد؟ هذا على 10، هذا على 10 و15. عاشت ايدك. هاي مستلزمات الاسماك وطعام الاسماك. ايش هاي الخلطة مال الببغاوات؟ الببغاء كيلو ب7. خلطه البلابل 9. هاي المستلزمات كلها على قطعه على 1000؟ اي كلها على 1000. قطعه ب 1000. لا والله عادي. نورين شباب طيبين. على ايش قد ذني حبيبي؟ خلطات؟ عندك هاي ب5، هاي نصف كيلو، ذني ب3، عندك وين على وذني الصغار؟ على 1000 ونص. ذني على 1000 ونص. ذهب. على ايش قد ذني طيور الحب؟ زوج على 15000. تراكيب شكريات وتراكيب يم اخونا الطيب عماد. شغله بس وحده مو حلوة بيه، ما يقبل يخلي رقم تليفونه. ربي يرزقك يا غالي. عيني ذني يا اخويا، هذني الزوج على 12، هولنديات ومسبعات، الزوج على 12000. نفس السعر ايضا على 12، العادي والهولندي والمسبع الزوج على 12000. وهاي الفناجس حبيبي، هذني الزوج على 8000، زوج على 8. هاي الفناجس يم اخونا الطيب عماد، تعالوا له ما يقصر وياكم، اخوكم طيب. مشكور عماد. هسه وصلنا السوق الحي. هذا صاحبنا الولد. على ايش قد؟ هذا ب10. زوج على 10. ذني طيور الحب. هذا ب12. وهذا على 12. هذا هم ب12. هذا ايضا على 12. والفوقه على 12000. هاي طيور الحب. والقمري 15. زوج على 15. والحمام الملكي 15. زوج على 15. فناجس على ايش قد؟ 7000. زوج على 7000. زوج على 7000 الفناجس. ابو عين حمراء ب 13. هولندي ابو عيون الحمر، هذا طير الحب على 13. والسنغالي هذا ب 50. السنغالي ببغاء سنغالي. شلون سعره هذا؟ هذا ب 40000. قبض شمالي اليف سعره 40000. قبض شمالي سعره 40000. فحل. بلابل الاليفات عندك؟ هاي اليفات. ليش البلابل الاليفات؟ ب 40. تك على 40. ذني المخاليف 7000. تك على 7000. تك على 7. هذا ب 60000 طور من دلاوي. هذا ب 60 طور. وهذا ب 10000. وهذا ب 10000. تسلم الذهب حبيبي عيوني. زوج على 3000. هذا الزوج على 3000. هاي الفسيفسات هنا ذن العرض فقط مو للبيع، مشتريهن شباب. زوج 50 البطات والبشات. البشات زوج ب 30 الخضيره. بشات الخضيريات الزوج ب 30. والابيض ب 20. والبيض على 20 ذن المصريات. والبطات على ايش قد؟ على 50. البطات على 50. بطات على 50، البش الخضيري الزوج على 30. هذني دجاج مال مصلحة الزوج على 10. هذني الفسيفس للعرض فقط. مشكور حبيبي يا ورده.